هول بندورة زوبيان، البندوره الجبلية مشهورة، يعني حتى فيروز مغنيه عنها. بتشم ريحتها، يعني بتشيل بندورة بتشم ريحتها، إلها طعمه ولا ممكن تلاقيها ولا بندورة ثانية. بس كمان بعد بكير شوي نقطف. بعد البندوره بدنا ناخذ شوية نعنع لل يلا على النعنع لكن.